السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا وسهلا حبايبنا، وميت السلامة للقاء جديد لوصفة جديدة. رح نعمل اليوم حبايبنا أطيب طنجرة محاشي، محاشي حلبية بإذن الله تعالى. أكلة طيبة ومشهورة فيها مدينة حلب، وأنا عامل فيديو بالقناة، بس أنا هلا الكوسة وقتها موسمة ومشتهين عليها وحبيت أشاركه معكم. وبسم الله بدنا نبدأ. أول شغلة حبايبنا هلا نجهز الطنجرة. هون في عندي عظم وفي عندي لحم بعظمه، الله يرزق العباد كلها طبعا، إذا ما في مشكلة، العظم بكفي يعني. اول شغله هلا بدي احط العظم، اللحم، العظم حطيته انا، وانا عندي انا ضلع، نص ضلع تقريبا يا رب. عندي شوية نعناع، نعناع fresh تعطينا ريحه وطعمه طيبة. عندي تومات كمان، ها كمان كم تومة هيك نعيف الباقي. عندي شوية مطيبات، ورق غار على هيل على كبشة قرنفل. نعطيها شوية ملح يا حبايب، نعطيها شوية بهار كمان، بهار الحلبي. يا سلام يا سلام، بس بكفي. هلا طنجرتنا صارت جاهزة. أول شيء نجهز الطنجرة يا رب. نجي هلا على التتبيلة يا حبايب. عندي هون رز قصير، كيلو رز. طبعا المقادير الكميات حسب الرغبة. عندنا هون كليين كوسة، كيلو بانجان، عندي شوية فليفلة خضراء حمراء، كله اختياري. إذا في قرع بصير، البطاطا، كله شغال حبايبنا. كيلو رز، رز منقوع، رز قصير، نقعه من امبارحة تقريبا. ايش بدي احط عليه يا حبايب؟ عندي نص كيلو لحمة يا رب، وربع كيلو دهنة. الدهنة هي الشو لية الخروف، ما عندكم ما في مشكلة. نزلها هيك ليتها. الدهنة حبايب باخذ منها صقصقة. بس خلص هيك. ايش بدي احط هلا؟ دبس بندورة او مية فرنجي بالحلبي، معلقة. وهي تنتين، شايفين معجمات كتوا حبايبنا. طيب هذا لانه غيره. ايش بدي احط؟ زيت. طيب كاسة شاي كفي هيك. ملح، هي معلقة وهي تقريبا نص. بهار الحلبي، ما عندكم حطوا فلفل اسود، كله شغال حبايبنا. معلقة كبيرة تقريبا. غيره ايش عندنا كمان؟ حطنا شوية مي نرخيها شوي، كفي هيك هلا. وعلى تقليب يا حبايب نقلبه كلياتهم، اللحمة مع الدهنة مع الزيت. يا عيني يا عين يا عين، من تحت لفوق، يوم كلهم ينعجنوا مع بعض. هذا طالع صوت ما مشغلة فيه حبايبي. يلا بعد ما تبلت تتبيلة المحشي، خلطتها على السوا، وجاي كمان حطيت لها مي كمان. الله عم نعبي. بالنسبة للكوسة والبنجان محفورين، انا مش حفرهم قبل يعني عشان ما اطول الفيديو عليكم، تعرفوا يعني حفرهم ما هو الكيمياء الكل بيعرفه. بالنسبة للكوسة تعباية كمان هيك نعبيها عقلة اصبع، ارجع نعيب فيها عقلة اصبع مشان لانه بدنا نعيب مجال يتمدد الرز. شايفين حبايبنا؟ هيك مثلا، شايفين؟ هيك بس. وعلى الطنجرة يا حبايب مباشرة ناخذ اللي بعدها كمان. يا سلام يا سلام، أطيب طنجرة محشي بإذن الله تعالى رح ناكلها اليوم إن شاء الله. مثل ما قلت لكم، الله بلشنا بالصيف، بلشنا الله بالخضرة والمواسم. قلنا هلا وقتها الكوسة الباذنجان نستفيد منها. نطلع طالعين من عيد هلا كمان، بدنا ناكل بقى هلا كوسة محشي، هي أطيب شيء. شايفين حبايبنا؟ بس ولا وحدة. عبيكم باذنجان مثلا، هي باذنجان، باذنجان تمه كبير مع تعبايه سهل. نعمل هيك الخطة هي كمان، ما بننسى. طبعا بدي احط الكوسة من تحت والباذنجان فوق، حطهم كمان، بياخذ ما شاء الله. حطها هون هلا. فليفلة، يا سلام يا سلام على الفليفلة، يا سلام ما شاء الله ما شاء الله. روح هي تاخذ كيلو رز لحالها. صلي على النبي. يا عيني يا عيني. أخطيتها وين أخطيتها؟ موجودة أخطيتها. يا سلام يا سلام. هنا بقى تركب عليها هي. شو هذا؟ معلم معلم أنا، ها. حطها هون كمان. بس الحمراء نفس الشيء كمان يا حبايب، كمان تمها واسع. يا عيني يا عيني يا عيني. ندق لها تحت هيك. تمام، نعبيها كلها حبايبنا ونرجع لكم ان شاء الله تعالى عشان ما اطول الفيديو عليكم. هيك هلا خلصنا حشي الكوسه والباذنجان والفليفله وحطيناهم بالطنجره فوق اللحمات والعظمات، صاروا فرجه من الفرج. طبعا هالتومات حبايبنا نوزعهم هيك هلا. التوم طيب مع المحشي يعني. هون هون بس خالص يا رب. هلا بقى جاهز لنسوي الصلصه او الصوص اللي راح ينزل فوق المحاشي مشان الطبخ. وبسم الله الرحمن الرحيم. اول شيء عندي مي يا رب. طبعا ما في مقدار محدد هون، يعني شيء بدنا نغمرهم بس، يعني عينك ميزانك. كتلنا هون كمان شوي، كفي هيك هلا عشان احسن احرك. إجازة عليها يا حبايب. مية فرنجي، دبس بندورة. بسم الله الرحمن الرحيم. 1 2 3 4 وهي 5. ومثل ما قلت لكم يا حبايب هون ما في مقدار محدد، انا والله نزلت 5 معالق، احتمال بعد ما يغلي مثلا بعد ساعة من الطبخ لاتاكد منه ارجع كمان احط عليه دبس بندورة. تمام يا حبايب. عصير ليمون ما عندنا، حطوا ملح ليمون كله شغال. طبعا كاسه مثل ما انكم شايفين. الثوم مع النعناع يا رب. عندي هون تقريبا راس ثوم، قولوا خليهم معلقتين، معلقتين اكل مع النعناع. طحنهم كلهم مع بعض. ايش طبعا عندي الملح، هي معلقه وهي نص تقريبا. بهار الحلبي 7 بهارات، هذا كتر هيك بكفي. غيره يا حبايب ايش طبعا عندي، شلنا من هون يا رب. نقلب هلا مع بعض ان شاء الله ما نسينا شيء. بسم الله الرحمن الرحيم. بهدوء بهدوء، بس نتاكد انه داب معنا الدبس بندورة. ان شاء الله باذن الله اذا اشتغلتوها هيك اطيب طنجره محشي باذن الله، على الطريقة الحلبية الاصلية الاصلية. ما عملت اي اضافات، ما حطيت اي شيء زيادة يعني، واحنا هيك يعني ناكلها يعني بيتنا هيك بناكلها يعني، ما بنحط غير شيء. هلا في ناس بتحط كمون، في ناس بتحط ثوم مع التتبيله مع اللحمة، انا لا، لحمه دهنه رز فقط لا غير. شفتوا شوية زيت وبس. هيك هلا بعد ما تاكدنا انه ده كل شيء دبس بندورة مع الثوم كله كله جاهز، ودقته انا كمان وطلع كمان شيء رهيب رهيب. يا رب بسم الله الرحمن الرحيم. لا هدوا شوي، طول بالك، حط المكبس. بسم الله، وقف هون شوي. الكبسة خفيفة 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 يا رب. جاهزين؟ يا الله بسم الله. كلها كلها. طبعا اذا ناقصنا هلا بدي اكمل بمي. ما شاء الله ما شاء الله. هيك كبينا. هوب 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 هوب. كلها كلها يا حبايب. اهم شيء التومات، شايفين التوم؟ لا ما شاء الله، بسم الله بسم الله. كتنا هون شوي كمان، ما نعيف توم طاول. والله ما كلها كانه ما عم تكفيني. طيب هلا بنشغل عليها واكمل المي بس. سكت على اول نار يا حبايب. هي اول نار. بسم الله الرحمن الرحيم. تمام هيك تمام. 2.5 3 ساعات تيصير الله. بدي انا يتنهنى حبايبي، حبيت الرز تتنهنى، الكوسه نفس الشيء، اقطع مقطع ما بزبط معي. تمام؟ على كل حال شو بياخذ بقول لكم. هلا بكملوا مي وبشوف بعدنا ان شاء الله قبل الاستواء بشوي. وهلا جبنا مي عم نكملها. بدي المي تغمر حبايبي، مي قليله ما بصير. وبالنسبة للمكبس، ما عندكم مكبس طنجره حطينا فيها مي صحن شغله، المهم بدي تقلي يعني فوق المحشي. تمام؟ ولا على نار عالية، بس غلي غليت المي يعني على السوا بنهدي النار، نار تحت الوسط بشوي 10 11، ما نار هادية ولا عالية كثير. ومثل ما تكون ساعتين زائد ناقص 2.5 الله اعلم. ونشوف بعضنا ان شاء الله تعالى. تلموا مكملين معنا حبايبنا لتاخذوا ان شاء الله تاكلوا اطيب طنجره محشي باذن الله تعالى. حلبيه حلبيه. شوفوا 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 شايفين؟ بس راس براس طلع سبحان الله قد بقد. شو عبينا مي؟ شي 4 لتر اخذت طنجره ما شاء الله، الله يبارك لنا فيها يا رب. شوفوا شوفوا المنظر حبايبي، شوفوا صار فرجة. هي طنجرة المحشي هلا صار لها ساعتين، ويا خيو ويا خاي ساعدني بلواي، ولي علي ولي علي، جيب الغليان حبايبنا. شوفوا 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 المرقة، بس شوفوا المرقة، يا عيني يا عيني، دسم، شايفين الدسم؟ يا سلام يا سلام يا سلام. هلا صار لها ساعتين، ضعيفة تقريبا نص ساعة، وما طبعا ما مدي ايدي عليه طول، بس دقت انا حمضيته وملحه وطلع تمام، كله ركز ومدوزن. يا عين يا عين، ما شاء الله تبارك الله، ما شاء الله تبارك الله. الدسم حبايبي اكبر، ونشوف الدسم طلع، شوف الدسم هذا منين اخذناه؟ من اللحم اللي بعظمة هذا، الله بيعطينا هون دسم طيب طيب. ويا خيي ويا خاي ساعدني ببلواي. بعد نص ساعة بنشوفكم حبايبنا على النقط. هو حبايبي شوفوا المنظر، هي لوحة، هي ما هي طنجرة محاشي، هي لوحة المحاشي. استوت وتكتكت وانطبخت وصارت ريحتها بتوقف القلب، مو بتوقفه بس، صار اشلاء، القلب صار اشلاء. ساعتين ونص حبايبنا مثل ما قلنا لكم، شايفين؟ شوفوا المنظر ما احلاه، شوفوا الرتابه شلون صار فيهم كلهم، ما في شيء مفزر، رز ما طلع، كله على حاله. يا رب على النقط حبايبنا. اوه كبينا المي، بسم الله الرحمن الرحيم. يا رب سخنة، ها اوه واو سخنة سخنة، بسم الله بسم الله. شو الكوسه؟ والله يا حبايب ما خرج انقطكم اياها كلها بصراحة، سخنة سخنة مو شو من كان يعني. هي بانجان كمان من غير الكلوه، هو المحشي معروف يعني، طفينا عليه من هون بدنا نباشر اكل فيه مباشرة. بس مين طالع لكم الكوسه يبقى؟ هي فليفله تحرقت تحرقت. هي كمان هون، هاي كوسة يا ها ها ها. صبروا علي حبايبنا، صبروا علينا. اشتم كمان، حاج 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 حاج، خلينا نمسح ايدي، تحرقوا ايدي على الخالص على الخالص. اللحم يا عيني على اللحم، بحاول اطلع لكم اللحم بالمعلقة خيو. لا يفنى الديب ولا تموت الغنم. خلصنا. ايوه تمام، بس بدنا نخبصهم. هي لحمة والله طلعت معنا. وهون كمان اللحمة، هي الموزة. يامو يامو يامو. اي والله احسن اظن بس طنجرة. شوف يا منظر حبايبنا، يا الهي. غواص لبن توم. بسم الله الرحمن الرحيم. مش شفايف، مو بسنان، مش شفايف، منتهي نهيان. افتح كل وحدة حبايبنا، شوفوا من جوا شلون. تعي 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 تعي، جيب المعلقة. يا رب، لحالها لحالها لحالها. شوفوا حبايبي، شايف الفلفلة؟ دبق ذوبان زبدة. مرقة صحيح ما فرجيناكم اياها. بدك كتر. بسم الله الرحمن الرحيم. شوفوا الدسم حبايبنا، شايفين الدسم؟ يا ربي دخيلك، يا ربي دخيلك، إلهي وأنت جاهي، إلهي وأنت جاهي، ترزق المتابعين اللي الله رزقني إياه يا رب. سووا إن شاء الله تنجح معكم بإذن الله تعالى. شي ناهي حبايبنا، شي ناهي يا خيو يا خيو يا خاي. ما بدي عشان أكمل حبايبنا، ما بدي عشان أكمل، بدي أتعشى. كان معكم الشيف محمد، تحياتي لكم، إلى اللقاء، لا تنسوا دعاكم. السلام عليكم.